أهلا وسهلا يا كرام، والتحية والسلام من الدمش هالطعام والأكلات الشاميات. أبو عمر طبخ الخروف والرزات ألوف ألوف، يا عيني على هالملفوف والحافاتي والسجاد. والنفس الشامي يا خال شو بدك كله عالبال، يا برق محشي عال العال والدهني مع الشرحات، واليخني بالبطاطا يا عيني عالبساطة تتاكل هلق حاطة مع أشهى المقبلات. ملوكية يا ملوخية وقدام الكب النيت، بدي معها شكرية ودوقني الشيش بركات. كوسة وشيخ المحشيد شو طاري على كرشي، ما بيضيع لي قرشي بالفوائد والبركات. فالدبسة مني يا غالي وفول بلبن يا حلالي، يستاهل كل المالي هالقوزي مع السلطات. بهديكم أحلى الأحساس يا أغلى من الألماس، بهديكم أحلى الأحساس يا أغلى من الألماس، وبعيد الفطر يا ناس حضرنا هالمعمولات. البيت الدمشقي.